הלילה נכנסנו לסגור מעגל והרסנו את הבית של המחבל. חשוב שמכאן ידעו שאנחנו נמשיך לפעול באופן מדויק, חד, בכל מקום שנידרש. هي ما هي يعني اسرائيل ما بتعترف في هي امور، انه شو دخلهم ولا شو علاقتهم ولا شيء. سياسة العقاب الجماعي هاي معروفة عند اسرائيل يعني على مر التاريخ، ما بترحمش في هيك امور يعني حدا، ولا انها يعني بتاخذ بعين الاعتبار انه هذا حتى اللي نفذ العمليات طفل يعني تحت ال 18 سنة. البيت يعني ما بتجاوز 120 متر. Want to make sure you never miss the news? Click on See First.